السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تصليح حزام الأمان هوندا سيفيك 2022. هذا حزام الأمان مالتها. تمام عيني. هذا لازم عندك تكون عندك فرطونة أو فشي تستخدمها على مود تشيل هذني البنط. هاي وحدة عندك وهاي اثنين. شوف هسه انا شلون استخدمها. حكيتها بالمبرد او بالفرطانة، يعني حاولت انه احك البنط مالته او الذريل اذا عندك تشيل المكان، لان هذا هنا مو برغي كليبس. باقي السيارات كلها هي كليبس برغي، بس هنا الجماعة اليابان مسوينهم ان شاء الله مضبوطة، حاطين لها كليبس. هسه عندك هذا واحد، وعندك هذا واحد، شوفه هذا الثاني، وعندك هذين اثنين. هذا واحد وهذا واحد، من هنا بيناتهم واضحات. شوف هذول وينهن. هذا واحد وهذا واحد وهذا واحد وهذا واحد. وين جوا ذاك واحد. وعندك اصعب واحد اللي هو جوا صاير، هذا مكانه. هذا جوا. شوف اخوان، هذا شايل البطيء، يعني تفتح هذني اربعتهن بس هو يبقى هذا مكمش كلش قوي. هذا لازم تستخدم له فرطونة ناعمة كلش، تظل بالكبس بالحك لما يخلص، وتجي من اي مكان تبجها راح تنفتح بكل سهولة. وعندك هذا واحد، شوفه هذا واحد. هسه ذني يعني فاتحن كلهن الكليبسات، كلهن فاتحن. باوعد ضرب مرات يصير عندي شخط. هاي بالفرطانة. وهاي الفرطانة اللي قلت لكم عليه هي، وهاي ملحقاتها الكاملة. شوفوا هاي ملحقاتها، هاي ملحقاتها الكاملة. يعني هي أنا استخدمتها الحك هذني هيجي بهاي الطريقة. لما تحك المكان بهاي الطريقة هيك تسوي له، ظل تاكل بيه، تاكل لما تخلصه، يعني ظل تحك بيه منهم. هذا وهذا مثل ما علمتكم. هذا واحد وهذا واحد، تمام، وهذا واحد، هذا هم واحد. هذا واحد اثنين ثلاثة أربعة، بس الخامس مكانه كلش صعب. هذا مكانه الخامس جو هذا المكان هنا. الفرطانة تقدر تستخدمها انه هي سهلة. ظليت احك به هيجي هذا المكان هيجي لما برد كمل، وجبت الدرفيس وبتشيته من هذا المكان. بتشيته وطلع بكل سهولة. طلع هذا الكفر عندك هيجي الحطة هاي، هذا هنا طلع هيجي. وعندك هاي موجودة بها هذا اللي يوقف هنا. كان هذا كله كان ملتف على هالمكان. هذا قصيته، هذا يطلع عادي بكل سهولة. هالشكل هذا طلع. وعندك هذا هم يطلع، هذا الكفر الاسود هم يطلع. هاي تطلع عندك اي اشكال ما بيها. بسهولة يطلع هذا، تطلع هاي من هنا. وهذا البيم الصعب، هذا البيم الصعب اللي جوا كان اقول لكم على. شوف شلون هو هسه متاكل انا من ملخته يعني كلش. وهنا هاي الصجمه جوا، هاي الصجمه هاي جوا هنا مكانها. واللي يريد شلون يطلع هذني عندك قراصات هذني بهذه الصورة هاي طلعهن. هذني كلهن كليبسات تجيك من هنا تعصر لي جوا. طلع هذا واحد وهذا الثاني وهذا الثالث وهذا هم يطلعهن كلهن ذني بهالطريقة. دبوس ناعم اذا عندك بالبيت. هسه ذني طلعن، هاي طلعن هذني شوفوهن أربع قطع. تجي بالدرنفيس. هاي جوا كانت الصجمة،
هاي ينبك من جوا هيك ينبك، او منها تدفعه بكل سهولة يطلع. هذا واحد. عندك هنا هذا المكان ايش بيه؟ هذا المكان بيه هاي الليطة، وينها؟ تيهت مكانها. انا اجيب الليطة وين؟ هاي الليطة، هاي مكانها هنا تصير هيج. وهاي الصجمة، هاي شو تسوي؟ تخلي الحزام الامان ما من يضرب. هاي الصجمة ما يتوخروا، هاي ما تحتاجها، والصجمة كذلك ما تحتاجها. وخرها ورا ما تطلع هاي العملية كلها. هذا هو كلش. وهذا يرجع نفس مكانه، يقعد على هالطريقة. تمام. كبس ترجع من هنا تدخل هنا ذني، وتجي نفس الحالة بالدبوس او بهذا نفس الشي عادي ماكو اشكال. هذا نيتزل على كيف حتى لا تطلع من الصفحة الثانية. هاي قعدت، وهاي هم نفس الحالة قعدت. تجيب هاي هم تحطن قاعدين على حطيتن، كل شي يرجع بمكانه. تمام. هاي هم قعدت، وهاي الرابعة هم قعدت. هذا الوقعد هذا ماكو اشكال. وهذا نفس الحالة. ترجع هاي النايلونة السوداء، وهاي ترجع هم نفس الحالة، هم ماكو اشكال. تفرها شوية من اليسرى ما تقعد بمكانها. قعدت ماكو اشكال. هسه تفتر، وهاي هم تقدر ترجعها عادي ماكو اشكال. اي شيء اشكال ما يصير. تمام. هاي قعدت مكانها، هاي الطريقة، هاي مكان الفيشة، وهاي رجعت. وهاي ما تحتاج، هاي تقصها بالكتر، تقصها وختولي. ويرجع الايرباك شغال بصورة اعتيادية. تمام. نرجع شكله هيك، اذا واضح تكون بالصورة. اهو انتهى الموضوع، شغال والحمد لله والشكر. نشكركم على المتابعة والإطالة، ولا تنسون الاشتراك بالقناة. لا تنسون تشتركون بالقناة، ولايكم الجميل ان شاء الله. وهاي من هنا راح ترجع نحطهم براغي، يعني برغة 10، اي برغي تحط لها من هنا وتضبه، وانتهى الموضوع. كل شي ماكو اشكال، شغال الحمد لله. ولا تنسونا بالاشتراك واللايك. وهاي حزام الامان هوندا سيفيك 2022. تحياتنا لكم.